قلت لي نكتب راب. نكتب. شكون اكثر rappeur تحبه يغني لك هكا؟ علاش قلت لي سمارة؟ نعرفش، تحسه يعرف يغني خير من الرابرات الاخرين، وزيد طلع العام هذا طلع برشا، نحب نغني معاه. تتمنى تقابله؟ اي برشا، ان شاء الله يا لو كان يسمع فيك سمارة هكا شنو تحب تقول؟ نقولوا يجيني يعني في تونس، ديما تلقاني بحذا المونجيلا، نحب الراك وتهزني معاك ونغني. تحب تغني معاه حتى هكا تجربة هكا؟ قولي شنو أكثر حاجة، أكثر غنية تحبها لسمارة؟ Je remercie la vie. علاش تحب هذيك؟ تحكي على الدنيا. تحب تغنيها أنت وياه؟ يا ما هو غناها وحده. تتخيل في روحك؟ إي ما تقف وتغني أنت وياه. تتمنى تراه؟ أنا قلت لك أنا نعرفهم الرابرات الكل، حتى سمارة نعرفهم، ماهمش باش يجيوني ولا باش. علاش؟ خاطرني متشردة. ليه؟ ماهمش يحبوني.